انا الكرغوليا شلل عويناتك، انا الكرغوليا والجزائري واللي قاتلك المغرب، كتموت على المغرب بجميع ما عرف شنو باغي توصل لينا حنايا. شوف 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 سيادك، ها مدينة طنجة بوابة افريقيا. حنا اللي غادي ننظموا كاس العالم، ها كاس العالم حنا اللي غادي ننظموه، كاس افريقيا حنا اللي غادي ننظموه، كاس الانديه، كاس العرب، ما جمعناش، جمعنا كل شيء. ما يرضاوش يجونا عنا. فهمتي، جمعنا كل شيء. شوف شوف شنو ما راضيينش يجوا لعنا. شوف الدنيا كي دايره، وحمد الله. شوف ها شوف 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 يا صاحبي، شوف والجزائري، شوف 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 تلي علينا كتسبنا وكتعايرنا. شوف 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 احنا راه ما كنهضروا ما كنتكلموا، كنخدموا من تحت لتحت. شلل عويناتك، انا كنوريك، فهمتي، انا كنبين لك، انا شوف، انا كنقول لك شوف، ماشي كنقول لك انا فيا الهضرة بلا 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 بلا، انا شوف بعينيك. ها شوف واحكي مع شوف بعينيك. سمعتي البارح الفيفا كاملين صادي ديالكم، الرئيس ديال الفيفا ديالكم بزمنو صفق على المغرب البارح. علاش؟ حيت المغرب غينظم كاس العالم. ها مشيتو كتهنئوا السعودية والمغرب ما كتهنئوش. علاش؟ حيت المغرب فارعكم، المغرب صعيب، ثاقبكم، جامع الشرك ديالو تلقى خاشيه لكم المغرب، المؤسسات ديالو، بالمشاريع ديالو، بالاقتصاد ديالو، باي حاجة باش ما جيتو. شنو العوينات كالكرغولي؟ انا ما نهضرش معاك، انا نهضر مع الناس حومق، انتم حومق اصاحبي. شوف شوف بعينك، شوف شوف يا عمي، شوف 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 يا عمي، شوف شوف شوف. وشني هيدا، شني هيدا، خشف في النقبه ديالك. شوف شوف شنو العويناتك. ها حنايا، حيا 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 حيا. قال لك حنايا عندنا البترول وعندنا الغاز، عندهم النبيق هما ماشي البترول، وعندهم عبد المجيد التبون، عندهم النبيق، وعندهم ما شنو واقوى ضربه وتخرج ديال العينين بوا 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 بوا. عندهم النبيق. voilà حنا الجزائر قوة ضاربه، وا بوا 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 القوة ضاربه. هات من قوة ضاربه، الله ينعل، اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شنو قوة؟ الناس كتخدم، الناس كدير شي حاجة في المستقبل، الناس وباقي كيشري السلاح، باقي كيشري، الناس كتخدمها في غادي تشوف. نهضروا على السلاح حنايا، حنا كنخدموا بالدرون دابا صاحبي. قول له انا ما انا شوف، انا كنتفرج الكره وكنصيفط لك الدرون. سمعتي ولا؟ انا كنتفرج الاخبار شنو واقع في العالم وشنو هذا. خي الشمالي بالتليفون كنصيفط لك الدرون تجي لعندك. الشمالي الله يا دابا قول لي هاد الناس كيفاش، واش عايجي يلعبوا معانا اولا واش عايجوا يتفرجوا مع الناس ديال الجماهيرية اللي غنظموا كاس العالم؟ ما عرفناش حنايا صاحبي، الله الا ما عرفناش. دابا كاس افريقيا، دابا خلي كاس العالم، دابا كاس افريقيا. وهذيك الناس اللي كيسبوا واش كنتمناو يجيو لعندنا؟ علاش؟ حيت عندنا شي حاجة ونوريهم الدنيا ونوكلوهم. باركيا ويلا نمشيو ندوروا على خاطرنا. نديهم باركي اللي فهمتي، ندوروا تما على خاطر نشوفوا شنو كاين. اصلا باين غنتعطلوا. سير عمي سير. هنا يا خايا، تحية لكم من عند العلالي officiel، ومن عند الشمالي 24. وما نساوش خويا الطاشرون والطاشرون واسماعيل. طاشرون اخوتي راه هو كيوجد لكم واحد ال message قاصح، الكرغولي بوصبع الزرق ان شاء الله هو كيوجد. اي وجدوا راسكم، يجمعوا راسكم، الله الا جمعوا راسكم. شوف والجزائر، سمعوا نقول لكم واحد جوج كلمات من عند خوكم، او لا حسبوها كما بغيتوا. المهم انا كنقول لكم واحد الشيء دابا حاليا في هذا الوقت هذا راه ما بقاش في التخرج ديال العينين، فهمتي؟ التخرج ديال العينين قيل والقال وحنايا وبعبع والبلبله وتخرجوا الريوق ديالكم، ما بقاش. يا حيدوها، الوقت تبدلت، فهمتي؟ الناس ولات كتخدم بالبصامات، بالعقل. خلي انت نجيب الحديد من العافية وما عرف شنو وهذا وهذا. الناس راه ولات. كتفكر بعيد، فهمتي؟ اما انتم راه باقين سبحان الله، خاصكم تراجعوا شوية نفسكم، راجعوا شوية الله يرحم الوالد، راجعوا شوية النفس ديالكم، وراجعوا شوية ديال الحكومة اللي ميسيركم تمايا، وتبعونا حنايا. احنا راه تشدوا مورانا الزرواطه، يشبروا مورانا النباك، النباك يا عمي النباك. خليهم باقي الناس كيخرجوا الحيحه وما عرفت شني. احنا كنبينوا لكم وكنبرهنوا لكم وكنعطيكم الاثباتات والدلائل من الفوق. عارف اش خلينا الناس. باركي هذا باركي انت الساعة مزيون هاني مع راسنا باركي وما تخافش. شي عليه وقيل عندي فوق. البارك هذا خاصو يتصلح ضروري دابا، ما طلعت شي عمارة تما. شي بلاصة شي عمارة. جبنا الغيث وياخذنا. ما ننزلكش هنا يا اخي. اش كاين مع الناس؟ ما ننزلكش هنا ما تخافش. ضروري نطلع. وليتي بحال اللي قلت لك دور دابا عاد وليتي دور. يا عم دورو ما يعجبنيش يا بارك. سير اختي. إيه. والو الصراحة الله عم نجيو غنغيسو الصبابط غنطلعو، فهمتيني؟ ما بان ليش. خليها هيدا. ها؟ خليها هيدا اللي يرجع مع شريان. هي ولا هيدا اللي يرجع مع شريان. فينا جمال ما نحمقو حال ما يحمقناش. اخشي بابا القرن. بقانا البلاصة ديالنا هنايا محزقة. والله يخليك اقطع لي اقطع.